شنو aspect ratio بهالفيديو؟ Pictures up. Pictures up. Let's roll sound. Rolling. Sound speed. Camera speed. Mark. And action. الاسبكت ريشيو هو بكل بساطة عبارة عن مقاس الصورة. بشكل أدق هو عبارة مقاس الطول بالنسبة للعرض. في شيء رياضيات فخلونا شوية يعني، بس هو مقاس الصورة. مثل ما احنا نعرف ان الافلام لها عدة مقاسات. بهالفيديو ما راح اتكلم عن تاريخ وتطور المقاسات بالنسبة للافلام السينمائية، لان هذا الشيء اخوي داود الشعيل تكلم فيه وبشكل جدا جميل. بالدسكربشن راح احط لكم الفيديو عشان تشوفونه وتستمتعون فيه. لكن بهالفيديو راح اتكلم اذا كنت انت مخرج او مصور سينمائي ويتبي تصور فيلمك وانسألت هذا السؤال، اي مقاس راح نصور؟ وفجأة كذي 16 باي 19 ولا كنا 2 to 1 الحين هابين فيه شوية، تبون نصور 2 to 1؟ كوينتين تارانتينو شو يصور؟ هذا الفيلم الحلو، ابي نفس مقاسه، نفس مقاسه. اوكي يلا باي. فعلى اي اساس نقرر؟ شخصيا انا اشوف ان في 3 عوامل هي اللي تحدد لنا وتقرر لنا شنو المقاس اللي راح نصور فيه الفيلم. اول عامل هو العامل التقني، واللي اقصد فيه ان انت اليوم في هذا الزمن وبهذه التقنيه اللي انت تمتلكها شنو المقاسات المسموحه لك انك انت تصور فيها. اذا جينا شفنا الافلام في السابق راح نلاحظ ان مقاساتها شبه مربع، لأن التقنية في ذاك الزمن كانت فقط تسمح لهم أن يصورون في هذا المقاس. لكن اليوم إحنا عندنا أدوات مختلفة ومتعددة وعندنا مقاسات كثيرة، حتى تقدر في هذا اليوم أنك أنت تخترع مقاسك الخاص وتصور فيه. ناهيك عن وجود بعض المنصات اللي تمتلك مقاسات خاصة فيها مثل يوتيوب أو سناب شات واللي هو مقاس الفيرتيكال. العامل الثاني هو عامل جدا مهم، واللي أنا شخصيا أقول إنه هو العامل اللي حتى يأثر على تاريخ تطور المقاسات، وفي مقاسات اندثرت وفي مقاسات جديدة طلعت بسبب هذا العامل اللي هو العامل الاقتصادي. العامل الاقتصادي اللي اعني فيه ان انت اليوم لما تيجي تصور انت وين بتعرض فيلمك. احنا كلنا ندري في النهاية ان احنا قاعد نشتغل في مجال الترفيه، حتى لو كنت راح تسوي فيلم مو تجاري او فيلم وايد يمكن تعليمي، انت في النهاية قاعد تشتغل ضمن الانترتينمنت. هذا شنو؟ I think this is the gesture of entertainment. وانت لما تسوي فيلم حتى لو ما كان هدفك انك انت تحصل ارباح وايرادات، ما راح تزعل اذا حصل انك انت توصل حق جمهور كبير وتحقق ايرادات. هذا الشيء يعتمد على وين انت بتعرض فيلمك. تبي تعرضه بالسينما، تبي تعرضه على شاشات التلفزيون، تبي تعرضه حق منصات اللي تسوي اليوم ستريمينج فيديوز نفس امازون ستوديوز، نتفليكس، ولا وين؟ لأن اليوم احنا عايشين في طفرة من العالم التكنولوجي، وبالتالي حوالينا أجهزة تكنولوجية مختلفة، وكل جهاز لابد انه يكون في شاشة، وكل شاشة لها مقاس. ومعلومة تعلمتها مؤخرا وما كنت أدري فيها وللحين أنا منصدمة، بس فعليا ترى الناس تتضايق إذا أنت حطيت لها فيلم بمقاس هي مو متعودة عليه. اليوم لو صورت شغلة بمقاس 1 to 1 الناس ما راح تتقبلها كثر ما تشوف 16 by 9، لأن هي متعودة على هذا المقاس اللي هو موجود بشاشات التليفون، شاشات التلفزيون، بعد وين؟ كمبيوتر. فأنا عندي مثال وما أدري إذا مثال صح ولا غلط، بس أحس إنه مثال صح، فمشي وياي. في أحد الأسابيع رحت حضرت فيلمين. الفيلمين هذول اخترتهم أنا اليوم ليش؟ لأن أنا أعتبرهم مو أفلام تجارية، إن شاء الله ما يطلعون تجاريين، إذا طلعوا تجاريين مشي وياي. الفيلمين نفسهم لوكيشن واحد تصوير، الفيلمين نفسهم ما كان فيهم أكثر من شخصيتين إلى 3 شخصيات بالكثير. بس الفيلمين اللي أتكلم عنهم هو The Lighthouse وفيلم Portrait of a Lady on Fire. إذا جينا شفنا المقاس اللي تصور فيه فيلم The Lighthouse راح نشوف إنه هو مقاس 1.19 to 1، أما الفيلم اللي تصور فيه Portrait of a Lady on Fire كان مقاس 1.85 to 1، ومقاس 1.85 to 1 هو مقاس سينمائي ويتم تصوير فيه بكثرة. لما جينا نشوف شنو الأرباح والإيرادات حق كلا الفيلمين راح نلاقي إن فيلم Portrait of a Lady on Fire أرباحه أكثر، وأنا أقول إن السالفة مو بس قصة، السالفة مقاس. فعليا اكتشفت مؤخرا ان في ناس صدق ما يحبون يشوفون فراغات سود اللي هم البلاك بارز بالافلام، عندهم انه صوره مقصوصه. اتوقع اغلبكم عنده نتفليكس صح؟ دشوا على اوزارك ودشوا على امبريلا اكاديمي، راح تلاحظون ان اوزارك في فراغات سود بالجوانب، وامبريلا اكاديمي ما في فراغات سود لان كل واحد مقاسه مختلف. امبريلا اكاديمي تصور 16 باي 9 واوزارك تصور 2 to 1، ففي ناس فعليا تتحلطم عن اوزارك انه ليش مقاسه 2 to 1 وانت اساسا قاعد تنعرض حق نتفليكس، يعني ايش معنى يعني ليش؟ فهذه اشياء يعني ناخذها بعين الاعتبار. بس عندنا مخرج كسر هذه القاعده اللي هو ويز اندرسون بفيلمه ذا جراند بودابست هوتيل. الفيلم تصور ب3 مقاسات، كل مقاس يعبر عن فتره زمنيه معينه، لان في فتره زمنيه معينه كانت هذه التقنيه المستخدمه اللي نقدر نصور فيها هذا المقاس المعين. انا لما شفت الفيلم صار فيني ابوي عجيب شنو هذا الفن. الناس اللي حولي من ربعي انه عايده الفيلم وايد يعور الراس، ليش وايد غيروا الصوره عايده يصدع وايد، ليش عايده؟ فايه
العامل الأخير هو عامل يعني نوعا ما جديد على الساحة. العامل الثالث هو العامل الفني، اللي أقصد فيه إنه دائما يعبر عن مقاس الصورة بأنه هو الكانفاس، اللوحة اللي المخرج فيها يرسم رسمته أو يروي فيها روايته. فاليوم في بعض المخرجين اللي يستخدمون مقاس الصورة على أنه هو لغة تعبيرية لإحساس معين. إذا شفنا أغلب المخرجين اللي يستخدمون المقاس اللي يكون شبه المربع اليوم وسألناهم ليش استخدمتوا هذا المقاس، دايما يقولون لأن القصة أو الشخصية اللي بالفيلم تعاني من ضيق، تعاني من صعوبات، فحبينا ان احنا نرمز لهذا الشيء عن طريق مقاس الصورة حتى المشاهد يندمج مع الشخصية بضيق السالفة. ليش أنا أعتبره عامل مستحدث؟ لأن هذا الشيء ما راح يصير في السابق إلا اليوم، لما توافرت عندنا الكثير من أدوات التصوير بسعر جدا يعني رخيص، فبالتالي اليوم أنا أقدر أمسك كاميرا وأصور فيلمي وكيفي اختار المقاس اللي ابي اختاره. بس اذا رحت حق نتفلكس راح يقول لك عدل مقاسك، لان احنا عندنا عامل مهم اللي هو العامل الاقتصادي، نبي فلوس، نبي جمهور. طبعا اليوم في عالم السينما عندنا اكثر من مقاس يتم التصوير فيه من قبل المخرجين، بس اللي يخلي مخرج يختار مقاس عن اخر هو بكل بساطه محتوى الشيء اللي بيصوره. فعلى سبيل المثال اذا خذينا فيلم جوراسيك بارك، وليش ستيفن سبيلبرغ اختار مقاس 1.81:1؟ فقال انا اخترت هذا المقاس لان انا في فيلمي راح اصور دايناصورز، وبالتالي احتاج مساحه الصوره تكون اطول علشان يعني دايناصورز ما ينقص راسه. في مقاسات عندنا الطول أكبر من العرض، وفي عندنا مقاسات العرض أكبر من الطول، فيعتمد على حسب المحتوى اللي تبي تصور فيه، تبي لاندسكيب أكثر ولا تبي دايناصورز ناطحات سحاب. لكن إذا شفنا فيلم جوراسيك بارك اللي تصور مؤخرا راح نلاحظ أن مقاسه 2:1، ولما نسأل المخرج ليش قررت تاخذ هذا المقاس قال أن مقاس 2:1 هو مقاس فيه حس سينمائي أكثر من 1.85:1، والمقاس هذا في طول وعرض زين بحيث ان انا اذا كنت بصور الدايناصورز ما راح اواجه اي مشاكل. فهو نوعا ما الحين صارت المساله ذوقيه، ففي مخرجين عندهم ان هذا المقاس سينمائي اكثر من هذا المقاس، ويعني هو صراحه كيفكم يعني. اما 16:9 هو المقاس اللي نوعا ما حاليا قاعد يدش الساحه ويكتسحها، لان عندنا صارت وايد منصات تعرض الافلام والمسلسلات مثل نتفلكس وامازون ستوديوز. اغلبنا نشوف هذه التطبيقات او المسلسلات اما عن طريق شاشه التلفزيون او شاشه التليفون، وهذه الشاشات علشان نغطي مساحه الصوره كامله لازم نصور 16:9. هو يصير كذي يعني ذوق على وين بتعرض، على محتوى القصه، الموضوع يبي له تفكير. فاتوقع الحين نوعا ما نعرف شنو هي العوامل اللي ناخذها بعين الاعتبار لما نيجي نقرر شنو هو المقاس اللي راح نصور فيه. اخر مثال عندي هو حق سينماجيك، فيلم باسم التحذير. الفيلم هذا تم تصويره عن طريق المصور السينمائي رودني تشارترز. لما يو يقررون شنو هو المقاس اللي راح يصورون فيه الفيلم اسالوا وين راح نعرضه، وكانت الخطه ان الفيلم ينعرض على شاشه موجوده في متحف قصر السلام. الشاشه هذه جدا كبيره وفيها كيرفنس لان هي تعطيك ال 180 ديجري. فلما شافوا هذه الشاشة جدا كبيرة قالوا إن لازم احنا نطلع لها مقاس خاص عشان نقدر نغطي هذه المساحة كلها. هذا السبب نفسه اللي خلاهم يصورون 8K ريزولوشن عشان ما يصير عندهم أي نوع من البكسليشن لما يعرضون الفيلم على الشاشة. وبس أتمنى انكم استمتعتوا واستفدتوا ولو بالقليل.